هذا هو فوزينيا، ال goalkeeper ديال الكاب فير اللي لعب اكثر من 20 عام في الظل، ما كيعرفو حد من غير الفراقي اللي لعب فيهم والجمهور ديالهم وعائلته. وهاد العقدين من الزمن اللي دوزهم فوزينيا في البالون دوزهم مفرقين ما بين كاب فير، انغولا، قبرص ومولدوفا وشي بركة في البرتغال، حتى جا كاس العالم 2026 ويقول لهم واحد السلام عليكم. وقف قدام اسبانيا وجبد شلا كواري، دار clean sheet 0-0 في اول ماتش ليهم في مونديال. دوك les parades اللي دار في هذا الماتش خلاو بنادم كيشد في راسو contre ميسي والارجنتين، عذبهم وسال الماتش ب3-2 حتى الاشواط اضافية، ونفس ال plan بزاف ديال les parades. ومن داك النهار ولا العالم كامل تيقلب عليه شكون هاد سبايدر مان. والنتيجة 29 مليون ونص متابع في الانستغرام، كاول goalkeeper في العالم غيوصل لهذا الرقم. وفات شلا اباطير، كاسياس، بوفون، نوير، وتيبو كورتوا تا هو عفط عليه. ما عليناش، جاتو واحد l'offre من انتر ميامي، الفرقة ديال ميسي في امريكا، ويقول لهم انا ما بغيتش يشريني على ود الشهرة هاد ال buzz اللي حققت، انا بغيت الفرقة اللي غتشريني تكون باغاني انا. يعني رفض الفلوس ورفض الاضواء. ودابا وف l'âge ديال 40 عام لقى راسو في كولو كولو شيلي، فرقه من الكبار، 36 بطوله وشي 14 الكاس كوبا ليبرتادوريس، واول مرة في حياته غادي يولي يلعب قدام ال curva. وهذه هي الرقصة الاخيرة ديال بصح. دي معاك هذه.